هذه نجموا نعتبروها للترجي n'a pas le droit. N'a pas le droit à l'erreur parce que نلعبوا في بلادنا. Peut-être كان جا الماتش في بنزرت نقولوا في بعض الاحيان اللي حتى كان تعمل تعادل يكون عنده قيمه، mais تعرف تو حتى l'écart مش كبير ياسر ما بين النادي الافريقي ولا حتى مع CSS، donc surtout اول ماتش في ال retour نحاولوا باش on se donne à fond باش نربحوا الماتش و même temps نستغلوا peut-être ال confrontation directe ما بين CSS. خالد، انت est-ce que انت من النوع اللي يقول مازالوا 16 ماتش، مازالوا 48 نقطة وما زالت البطولة طويلة، والا من النوع اللي يقول de toute façon توا تحسمت ما بين الجمعيات شكون ظاهرين وكل match match coupe؟ Bon، ما بين الجمعيات presque ظاهرة اللي فما ثلاثة أربع فرق maximum باش يكونوا هما المراهنين بجدية على ال titre. انا من العباد اللي مش انا هذه مش حاجة انا جبتها جديده، ال culture نتاع l'Espérance اللي ما تساومش تلعب الداخل ولا برا. بالنسبة لي نحن كلهم ماتشات coupe ومطالبين باش ناخذوا les points تاعنا. الماتش CAB كيما قلت لك عادي باش نلعبوا باش نربحوا. Peut-être قلت لك في des cas ساعات اللي فما des obstacles اللي حطموا عليك باش حتى كي تعمل match nul à l'extérieur نجم يكون مرتين. خالد، قل malgré اللي CAB في السنين الاخرى هذه رجعت في forme باهيه، ولات من الفرق الكبيرة اللي تراهن على الالقاب في تونس، نهار الاربعاء عندكم كلاسيكو، معناها كلاسيكو تاع ال décennies الاخرانيين الكل، معناها ماتشات l'Espérance و l'Étoile السنين الاخرى هذه كل كانوا هما les matchs phares du championnat tunisien. ما يبداش حاضر في اذهان اللاعبين اللي عندكم au bout de 3 jours عندكم un grand match في سوسه؟ لا لا، ناخذوا match par match. Le plus important هو الماتش نتاع نهار السبت ضد فريق زاد اللي السنين الاخرانيين ولا presque كلاسيكو، خاطر ال CAB السنين الاخرانيين الفريق بصراحة تطور برشا، فريق قوي، يعني نجم يربح n'importe quelle équipe حتى في ال terrain تاعو. Donc ال concentration الكل على الماتش الجاي، وبعد عندنا الوقت باش نحضروا ماتش Étoile، ولو انه ديما تعرف الماتشات الكبار c'est plus facile à préparer. À préparer mentalement que les autres matchs. Donc بعد l'auto-préparation باش تصير بطبيعتها وحدها. Bon، خالد، نعرف انا c'est pas une référence خاطر c'est pas des techniciens après tout، اما ديما تقعد هكاك تقعد توجع شويه. جمهور الترجي مش فرحان برشا بالاداء تاع l'Espérance الايامات الاخرى، surtout contre المرسى، et surtout عندهم مؤاخذات على خالد المولهي. ما سنستمش هكايا تحكي، كي تجي تحكي انت مع جمهور Espérance يقول لك خالد ماهوش ال rendement اللي مستانسين به من الدخول في الطرح حمام الانف وماتش المرسى. فما برشا كلمات هكا خاطر الرجوع يمكن. ولا لا، ما عندي راي مخالف ياسر. شوف الماتشات اللي لعبتهم، نجم تحكم على ال rendement نتاعي في الماتشات اللي لعبتهم. Peut-être الماتش نتاع حمام الانف ما نكذبش عليك كنت متقلق ياسر، puisque اللي كنت نستنى في روحي باش نبدا انا الماتش من الاول، ومن بعد نلقى روحي برا من الحسابات الكل. هذيك الحاجة اللي sur le plan mental ما كنتش حاضر للماتش هذاك comme il faut. الماتش المارس عملت une bonne rentrée، الناس كل ريتو كي دخلت peut-être 20 minutes الاخرانيين presque j'ai fait l'équilibre في ال milieu terrain. ماتش CSS عملت un grand match بالنسبة لي انا. Les deux autres matchs لعبتهم في جابس وفي باجا كيف كيف كان المستوى نتاعي باهي. Donc peut-être الجمهور الترجي قاعد يحكم مع الوقت اللي ماهوش برشا اللي قاعد نلعب فيه، mais وقت اللي يكون موجود وحاضر نعمل un bon.